الحمد لله الذي هدانا لخير الأديان وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا فلا نعبد ولا نستعين إلا إياه ألف بين قلوب أهل الإيمان فأصبحوا بنعمته إخوانا وحثهم على أن يكونوا كأعضاء جسد واحد أنصارا وأخدانا ونهاهم عن موالاة أعدائه أعداء الإسلام والمسلمين وأوعدهم بمس النار والخذلان على الركون إلى الظالمين والصلاة والسلام على شمس الهداية واليقين المميز بين الطيب والخبيث المهين المأمور بالغلظة والجهاد على الكفار والمنافقين وأعداء المستطاع من القوة المرهبة قلوب أعداء الله المخذولين سيدنا ومولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين ومنقذا للخلائق من غضب الله ذي القوة المتين وعلى آله وصحبه الأشداء على الكفار الرحماء بين المؤمنين وأتباعه وتابعيهم إلى يوم القيامة الحماة بيزة الإسلام والدين المبين أما بعد فيا أيها الناس إلى ما هذا التناعس الفظيع ولم يزل القرآن العظيم ينبهكم وإلى ما هذا التناؤم الشنيع ولم يبرح الدهر الجقزان يوقظكم أما بأن لكم أن الأمم قد تداعت عليكم تداعي الآكلة على القصعة واجتمعت على أن تبلغ المسلمين وبلادهم فتزمغها مزغة حتى وتخشون الناس والله أحق أن تخشوه وحتى ما تتولون الأعداء والله ورسوله أحق أن تولوه أفطال عليكم الأمد كالذين من قبل فقست قلوبكم أم زال عليكم الخشوع لذكر الله فتحجرت أفكاركم وعقولكم ألا ترون أن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار عن مخافة الله وأن منها لما يشقق فيخرج منه الماء أو يهبط من خشية الله أفحسبتم أن تتركوا أن تقولوا آمنا وهم لا تفتنون أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبل وتبتلوا بمثل ما كانوا يبتلون فوالله ليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين وليعلمن الله الذين جاهدوا منكم وليعلمن الصابرين فقد ورد في الخبر عن النبي الصادق الأبر صاحب القبر الأعظم صلى الله عليه وسلم أنه قال سيكون بعدي أمراء فمن دخل عليهم فصدقهم بكذبهم وأعانهم على ظلمهم فليس مني ولست منه وليس بوارد علي الحوض ومن لم يدخل عليهم ولم يصدقهم بكذبهم ولم يعنهم على ظلمهم فهو مني وأنا منه وهو وارد علي الحوض وقال عليه الصلاة والسلام لا تحاسدوا ولا تباغزوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله إخوانا وقال الله تعالى في كتابه العظيم بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى في السر والعلن وذروا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وحافظوا على الجمع والجماعة ووطنوا أنفسكم على السمع والطاعة واعلموا إن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه ثم ثنى بملائكته قدسه ثم ثلث بالمؤمنين من برية جنه وإنسه، فقال ولم يزل قائلا كريما تبجيلا لقدر حبيبه تشريفا وتعصيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال عليه الصلاة والسلام وهو في قبره حي: البخيل من ذكرت عنده ولم يصل علي. وقال عليه الصلاة والسلام: وكفى به ابتهاجا وفخرا من صلى علي واحدة صلى الله عليه أشرا. اللهم فصل وسلم وبارك على أحب خلقك إليك وأكرمهم لديك سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وتابعيه كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى يا كريم. وارض اللهم عن صديق نبيك وصديقه وأنيسه في الغار ورفيقه من قال في حقه: سيد من جاء منك بالنهج والأمر لو كنت متخذا خليلا غير ربي لاتخذت أبا بكر رضي الله تعالى عنه. وارض اللهم عن الناطق بالصدق والصواب الفارق بين الحق والباطل الأواب من قال في حقه: سيد الجن والبشر لو كان بعدي نبي لكان عمر رضي الله تعالى عنه. وأرض اللهم عن كامل الحياء والإيمان محيي الليالي قياما ودراسة وجمعا للقرآن من قال في حقه: أكمل الخلائق وسيد ولد عدنان. لكل نبي رفيق في الجنة ورفيقي فيها عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه. وارض اللهم عن مركز الولاية والقضاء وباب مدينة العلم والبهاء ليث بني غالب إمام المشارق والمغارب من قال في حقه: النبي الأواه من كنت مولاه فعلي مولاه رضي الله تعالى عنه. وارض اللهم عن السيدين الشهيدين القمرين المنيرين ريحانتي سيد الكونين من قال في حقهما: منير فزاء الدارين سيدا شباب أهل الجنة الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما. وارض اللهم عن أمهما البتول الزهراء بزعة جسد النبي عليه الصلاة والسلام العزيرة الغراء من قال في حقها: منقذ الخلائق عن النار الحاطمة سيدة نساء أهل الجنة فاطمة رضي الله تعالى عنها. وارض اللهم عن عمي نبيك المخصوصين بالكمالات بين الناس
أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس رضي الله تعالى عنهما، وارض اللهم عن الستة الباقية من العشرة المبشرة بالجنة الكرام، وعن سائر البدريين وأصحاب بيعة الرضوان الليوس العظام، وسائر الأنصار والمهاجرين من الصحابة والتابعين وأتباعهم وتابعيهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم لا تجعل لأحد منهم في عنقنا سلامة، ونجنا بحبهم عن أهوال يوم القيامة، واجعلهم شفعاء لنا ومشفعين بين يديك يوم المحشر. اللهم يا من أمره بين الكاف والنون، ومن إذا أراد شيئا قال له كن فيكون، نتوسل إليك بجاه نبيك الأمين المأمون أن تنصر الإسلام والمسلمين وتنجز وعدا وكان حقا علينا نصر المؤمنين، ووفق ولاة الإسلام وسلاطينهم لما تحبه وترضى، واعصمهم عن الزلال والغي والميل إلى الشيطان وما يهواه. اللهم انصر من نصر الدين القويم واجعلنا منهم، واخذل من خذل المسلمين ولا تجعلنا معهم، واغفر اللهم جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله تعالى يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأهم وأكبر.